حقيقة والله والله غير لحظة ادراك، انا كي نشري سلعه نفرح نفرح، تقدرش t'imaginer. كي نكون ندور في المارشيات ونشري من ونشري من، نصرف كامل دراهمي وما نجيبش خبر ونفرح، ولو كان نصيب نزيد نشري المزيد. mais كي نجي هكا نخملها ونقول يا ربي الله المستعان، ان شاء الله نكملوها في الوقت، وان شاء الله نفرحوا كاع الزبائن، وربي يقدرنا على هذا العمل. صباح الخير البنات، وش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل كامل بخير وبصحة جيدة. هذا الفيديو كان لازم نحطو البارح، ومع البارح كنت شوية عيانه. اليوم شوفوا كيفاش نط، الطاقة تاعي راهي هايلة ما شاء الله، ربي يحفظ ويستر. وشكرا كامل اللي دعيتوا لي بالخير في الفيديو تاع البارح، وديما نطلب منكم تعليقات ايجابية، قلوبه بزاف التعليقات. نطلب منكم ايضا ال like وال partage، بارطاجيو في الفيسبوك. انا راني دوكا بلا فيسبوك للاسف، نحيته من التليفون تاعي l'application، سما مانيش نقدر نتواصل في الفيسبوك، sauf كي نبارطاجي في الانستغرام يجوزوا وحدهم في الفيسبوك، parce que راني دايرة la liaison بيناتهم. والميسنجر مازالو مفتوح، يعني اللي يحبوا يتواصلوا معايا في الميسنجر n'y a pas de problème. Mais l'application تاع فيسبوك نحيتها، كي نرجعها ان شاء الله نعاود نبارطاجي معكم في les groupes. نتوما تهلاو بارطاجيو les vidéos تاعي في les groupes، هكا باش يشوفوهم بزاف ناس وتاعهم الفائدة. راح نهضروا اليوم على المشتريات تاع البارح، واش شريت وبشحال شريت ومن وين شريت. راكو شفتوني وين رحت، mais بصح دوك نقول لكم ب les détails كل حاجة منين جبتها. نبدا نحي العفايس اللي فيهم volume والعفايس اللي ما شريتهمش. مثلا هادي sachet فيها un drap تاع وحده زبونه خدماتو وجابته لي باش نخيطه لها. Alors هذا نهار اللي نكون نخيط فيه راح نوري لكم من اللي نبداه حتى نكملو بحول الله. نحطوه على جنب. هذا ايضا هاد la vieille dame، الله يبارك، une brave dame، الله يبارك ما شاء الله عليها، ربي يحفظها. خدمت هاد le drap البنيته تاعها وجابته لي هكا، شوفوا كيفاش منظم ومرتب داخل une boîte. الله الله، شوفوا دوك انا اليوم راح نبدا نخيطو، راح نصور معاكم مراحل العمل parce que طلبتوا مني بزاف هاد الشيء. راح نتقاسم معاكم كامل المراحل من اللي نبداه حتى نكملوا. انتظروا الفيديوهات القادمة، فيها بزاف افاده. نحطو تانيك على جنب. هذا تعرفوه كامل، هذه la ouate. انا شوفوا la ouate اللي نخدم بها مخده الطربوش، ما نشريش la ouate هذيك الغالية المليحه، نشري العادية normale. علاش؟ parce que ماشي زعما حنديروها وسادات نرقدوا عليهم ولا، c'est juste نخدم بها مخده الطربوش. هذا ما كان تحطوها شباح. ونحبها هاد la ouate parce que تجي شوية واقفة يابسة، تقعد لي هذيك المخدة شاده روحها خير من la ouate الاخرى الغالية siliconée. انا ما نستعملهاش siliconée، غير كي نستعمل نعمر بها مخايط تاع الوساد ولا مخايط تاع الشباح. Mais هادي المخدة تاع الطربوش je préfère هاد la ouate العادية، ماشي ال siliconée. هادي شوفوا والله غير كانت دير 35000 2 كيلو، هكا paquet فيها 2 كيلو 35000، شريتها 50000. هادي شريتها من عند ناصر صحتو، هذا في rue de la Laire، زنيقه العرايس كيما تقولوا. شوفوا شحال زاد le prix تاعها par rapport. هاي ليك ب50000 فيها 2 كيلو، mais تخدم لي واحد 6 مخايط تاع الطربوش. هادي حطوها بجهة ونروحو هنايا. هذا oups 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 oups، هكا شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك. هذا الخيط اول مرة نستعملو، هذا le facon، le fil facon. انا موالفه نخدم بالاصلي، الاصلي تاع بوقاع، الاصلي راهو مقطوع، مستحيل راح نحبس خدمتي على جالت نوع من انواع الخيط. C'est vrai que نحب نخدم ب la qualité الشابة، لو كان ما صبتش هذا شباب ما نشريهش. هذا خيط يشبه الخيط الاصلي، يعني حقيقة بزاف شابه la qualité ديالو، brillant، مبروم مليح، ماشي خشين، كيما نحبو انا. Numéro 5، شوفوا هاوليك وين مكتوب، وين مكتوب، هاوليك numéro 5. ماشي coton perlé، ماشي coton perlé. اشفاو مليح واش راني نقول. Les couvre-lits انا français و les couvre-lits كاملين نخدمهم تاع الخيط الخشين نخدم ب numéro 5، ما نخدمش بال coton perlé. هذا شريت 11 paquet. شوفوا هذا شريتو 75000 ال paquet في الدار البيضاء. راني وريت لكم كي راح نشريه. وانا في couvre-lit français نستعمل 6 باكيات يكفوني. شوفوا الازور الحق سمتو دوكا حتى 120 وراهو مقطوع، 120 الف لل paquet وراهو مقطوع. mais بصح هاد الخيط شفتو شريتو un peu moins cher par rapport الخيط الاصلي، par rapport خيط ازور، لكن شريت بزاف خاطرش الكبه ما تخدمش كيما الكبه تاع ازور، الكبه ناقصه ما فيهاش الميزان. ولهذا بدل ما نشري 6 باكيات شريت 11 paquet، ولو كان صبت كتر نجيب كتر. جبت كامل واش عنده في الحانوت، كامل واش بقى عنده في الحانوت قلت له عطيهولي. قال لي بقات لي هاد الرزمه فيها 10 باكيات، يعني sachet كبير شوفوه فيه 10 باكيات، هاوليك هذا فيه 10 باكيات هم طاحولي، ومازال كاين sachet واحد اخر فيه. وكان عنده paquet دايرو à exposition هكا حطو exposer به، زدت قلت له اعطيهولي ما نخليهولكش parce que خفت لو كان نطيح en panne في الخيط ديالي. voilà حطوه على جنب هكا، وهذا ايضا نحوهم من الطريق. voilà نروح نجيب ال sachet ال deuxième، هذا ايضا نفس الشيء. شوفوا معايا انا ما نحبش نقطع الساشيات، alors نحاول معاهم حتى نفتحهم هكا. شوفوا هذا كامل الخيط اللي راح نخدم به couvre-lit واحد، imaginez وشوفوا شحال ياكل الخيط، ان شاء الله برك يكفيني هذا كامل باش نديرو le couvre-lit français. ندوه بالجهة. ايضا واش شرينا؟ شرينا ال métis، شرينا عند عمي سعيد في la rue de la ال métis. شوفوا الالوان اللي شريت هذه المرة، هذا الزبيدي، هذا اللي راح نخدم به le couvre-lit français. شوفوا حقيقة هذا اللون غير متوفر في السوق، هذا يجي خطره في الزمان. شحال فرحت كي صبت لها la même couleur اللي حبت، parce que هو اللي يكون متوفر يجي plus clair على هذا. ومن بعد نوريكم الفرق بينه وبين اللي راهو متوفر على العام تلقاوه يتباع، يجي على الصفوريه، يجي trop trop clair. كيما شفتوني خدمت به ال couvre-lit français اللي درت الكروشي تاعو في الابيض، ماشي اللي درتو باج في الباج. اما هذاك اللي درتو باج في الباج لازم له هذا مش يجي شباب، هذا ما نجي نصيبو واغلب الوقت ما نصيبوش. هاد الخطرة كي صبتو شحال فرحت، جبت كامل واش كان عنده. هذا هو. اما هذا الاسبوع شتو تشفاو الاسبوع اللي فات درت لكم فيديو على ال métis، كامل الطلبات دخلوا في الكروفات وفي ال rose. هذا الاسبوع الطلبات راهم في البنفسجي. انا الزبائن تاعي يتفاهموا، نهار اللي نكون حنشري لهم يديروا الطلبات تاعهم كامل يتفاهموا على لون واحد، ديما يكون كاين لون مطلوب بكثرة. شوفوا هذا طرف واحد اخر، شوفوا عندي واحد وعندي اثنين، هادوما في البنفسجي. شريت 3 métis من عند عمي السعيد. دوكا نروحو نشوفو هنا واش شريت. هادو شريتهم من عند الحانوت اللي صورت لكم اللي هضرنا معاه على الخيط. صبت عنده قلت لكم الخيط الاصلي رقم 16 تاع بوقاعه كما تعرفوني نخدم به، قلت لكم صبتو عنده ب 40000، يعني ال prix تاعو c'est imbattable، ما كاش اللي يبيع رخيص عليه في السوق، راهو يدير حتى ل 52 55000. بصح جبت من عنده غير 3 كوبات، parce que كنت عارفه بلي كاني رايحة مع الزوج ديالي للدار البيضاء، وعلى بالي بليك في الدار البيضاء نشري moins cher على الحوانت تاع ال détail. هاوليك وشريت هذا 25000 كبه، هذا خيط شبيكه، هذا نشريه غير في الالوان parce que في البقعة ما كاش الالوان. انا كي نحب نخدم كاش موديل بالالوان نشري هذا الماركة هاوليك، mais بصح كي نكون حابة نخدم في ال blanc ولا في الباج نشري غير بقعة. voilà هادوما اللي شريتهم عليه ماشي بزاف. اما عند ناصر كاينه وحده طلبت مني قالت لي وري لي كيفاش داير les strass اللي تخدمي بهم les draps. كل مرة نجيب موديل على حسب واش الموجود في السوق، مرات يكون كاين موجود عده موديلات ونختار اللي تعجبني، ومرات ما يكونش كاين. هاد المرة شريت هذا بزاف غالي، هذا حبه ب 30 دورو، شريتو عند ناصر، شريت تقريبا 1500 حبه، واش كان موجود عنده كامل في الحانوت جبتو، لو كان صبت كتر نجيب كتر. هاوليك parce que علاش كان عندي بزاف مشكل في العقاش، كاين الشهر اللي فات والشهر اللي قبلو كاين طلبات تاخروا على جالة العقاش، ما كنتش نصيب هاد العقاش ولا من اي نوع يشبه له. كنت نبعث زوجي يروح للدار البيضاء يحوس لي، نروح انا لتحت هذا نحوس، نبعث بناتي، عبالكم شقيت وتعبت بزاف مش نصيب هاد العقاش، والله ما كنت نصيبو، يعني souffrit. بعد هاد الخطرة كي صبت بعض الموديلات جديدة، هذا مثلا جديد اول مرة نستعملو، شوفوه غالي حقيقة بصح je suis obligée نخدم به. alors شريت، قلت له اعطيني كامل واش عندك في الحانوت باش ما نزيدش نطيح en panne. ومن بعد صبت هذا، زدت جبت هذا نقدر شوفوا كيفاش داير، هذا ماشي غالي بزاف، نخدم به les draps bébé ولا un drap يكون simple خفيف، اللي ما يطلبوش les draps غاليين. هامليك هذا نقدر نقطعو حبات حبات، فيه 9 مترات على ما اظن، شريتو 18000 لل paquet، شريتو عند ناصر. شوفوا نقطعو حبات حبات ونلصقهم في les draps، عنده une brillance بزاف شابه، شوفوا بزاف يجي شباب في les draps، كي يكون drap خفيف ولا يكون drap bébé نفضل نستعمل هذا، عجبني شريت منه paquet واحد باش نجربو ونشوف الى نزيد نشري منه. كيما تعرفوا هذا لا استغني عنه، كل ما نخرج نجيب معايا كيلو، دوكا راهو الكيلو يدير ب75,000، شريتو عند ناصر تانيك. بصحتو هذا. La boule 8، هادي العقاش يعيطولو la boule 8، هاد ال paquet كنت نشريه ب40,000 بعد ولا 50,000. لو البارح شريته عند ناصر ب120,000، ساعدني خويا ناصر ربي يحفظو، خلاه لي 100,000، mais شوفوا بليك شحال ولات السلعة غالية، راهي fois deux et demi le prix، ماشي زعما نقولوا زادوا لها غير شوية. شريت خيط خياطة في الباج وفي ال blanc 8000 الكبه، شوفوا البيطه فيها اكثر من ال beige وال prix كيف كيف voilà. ايضا شريت الحاشية اللي احتاجها، كاينه هنا شوية وكاينه في جهة اخرى شوية. شوفوا تاع deux et demi هديه دير 8000 الكبه، وهديه العريضة تاع quatre et demi دير 15000 الكبه. طاحت لي وحده. اما هذه تاع 1 سنتيمتر دير 4000 الكبه. هامليك شريت في عده الوان الحاشية، راهي دايرة حاله هنا الحاشية عندي. شريت ايضا هذا السبيب élastique، ولادي يلعبوا به يخدموا به السناسل، كل ما نخرج لازم نشري لهم. وهادو كامل العقاش قلت لكم شريته عند ناصر. هامليك دوك نجبد لكم حبات تشوفوها كيفاش داير. شريت هو كان شوفوا كان يبيع فيهم بالمية حبه، كل 100 يديرها في sachet هكا. جبتهم كامل ساشيات اللي كان موجدهم باش يبيعهم، جبتهم كاع. وزدت جبت اللي كان عنده paquet كبير الاخراني اللي بقالو، مازال ما قسموش هكا في الباكيات تاع 100 غرام ولا 100 حبه، ماشي 100 غرام. هاوليك كيفاش داير العقاش، شوفوا شحال شباب. هاوليك هذا ما يتخيطش بالابره، يتلصق. هاوليك voilà، شفتوا كيفاش شحال شباب. هذا اجابه على وحده قالت لي زهره صوري لي العقاش اللي تخدمي به، وماشي حكرا هذا اللي نصيبو نخدم به. مثلا من الدار البيضاء صبت هذا تاني كون نخدم به، شوفوا شحال شباب يبريي هايل ما شاء الله. جبت يعني وقيله واحد 10 باكيات ولا شحال. هذا شريتو 35,000 لل paquet. شوفوا شحال شريت هادو كامل، ومازال خير. هادو كامل شريتهم، هادو les broches شريتهم من الدار البيضاء. انا كي نصيب السلعة اللي نحتاجها على العام نشري بلا ما نخمم، نشري بزيادة ونحط. ايضا شريت la demi-boule، هذه حسبها لي وقيله 50,000 الباكيه، باكية دي صغيرة ما فيهاش بزاف. شريت deux paquets هاي ليك، شريت deux paquets نحتاجها تاني نشبح بها les draps. هذه يعيطوا لها نص فصه، نص فصه تجي نص دائرة. شو كش تجي تقدروا تخيطوها comme تقدروا تلصقوها la demi-boule هكا. شريت ايضا من الدار البيضاء عند عمي الحاج، شريت les broches هادوما، شريت واقيلا 12 ولا شحال، ما يكفونيش نعاود نزيد نروح نشري، بصح هادو ما نتقلقش عليهم parce que على بالي بلي موجودين متوفرين عنده دائما، سما نبعث راجلي يزيد يجيب لي نعم ليك. ايضا خطفت هاد ال pistolet، انا ديما نشري les pistolets بزيادة parce que نخاف يطيح en panne كي تكون عندي خدمة مزروبه لازم تخرج وال pistolet يديرها بيا ويتحرق. Alors ديما كل ما نخرج نشري سلعه نجيب pistolet زيادة معايا، ديما عندي secours في الدار. بصح هاد الماركة c'est la meilleure، كي تحبوا تشرو اشرو هذا، ما تشروش ماركة واحدة اخرى. صافي هذا الخضر هو افضل انواع ال pistolet، هذا يطول لكم ما يتحرق لكمش في الساعة. هذاك الابيض عيان يتحرق تمتم، ال bleu شوية، mais هذا c'est le meilleur. انا هذا كي نصيبو نروح نجري نشريه ونجي. وهادوما les boutons، القفله يعيطوا لها les boutons capitonnés، شريت بزيادة تانيك. هادو نستعملهم مع هادوما كي نخدم مخده الطربوش. هادو 2000 فرنك برك الحبة، ماشي غاليين. اما هادوما شوفوا في ال détail، شوفوا les deux modèles، شوفوا هادو في ال détail يديروا 45,000 الحبة ومرات اكثر. في الدار البيضاء شريتهم ب15,000. شوفوا شحال تربحوا كي تروحوا تشرو من سوق الجملة. وشريت عده الوان على حسب واش نحتاج انا. شوفوا واش عندي les créations. Sinon هذا اللي نخدم بهم سمولي rose اسطنبول، هادو تانيك هادو de qualité. ما صبتش واش كنت حابة، ما صبتش الكبار، ما صبتش، لكن جبت هادوما ماشي بزاف كبار، ما صبت اشكال كثيرة في اللون هذا اللي راني حباتو parce que عندي rose اسطنبول في هذا الموديل طلباتو مني زبونه. Alors شريت هادوما حسبهم لي 15,000 للحبه. شريت كمية والله ما على بالي شحال، 8 ولا 10 حبات. هادو هما مشترياتي من الدار البيضاء. وهذه les boutons، كاين هنا sachet تاع عقاش تفتح لي. وايضا هذه السلعة اللي جابتها لي حبيبتي والعامله معنا في المجموعة تاع زهره Crochet Création، جابت لي الوحدات كملتهم خدمتهم، جابت لي quantité كبيرة الله يبارك، اكثر من 300 وحده، ومازال اليوم نزيد نتلاقى مع واحدة اخرى زيد تجيب لي. قلنا هادو شريناهم من الدار البيضاء. شوفوا هادو تانيك حاشية اللي شريتها، وهادو الخيط شوفوا شحال شريت الاصلي تاع بوقاعه، شريت اكثر من 15 بوبينه هنا في الدار البيضاء، لقيتو يدير 36,000. شفتوا كي تدوروا تصيبوا les prix، وشنو 36,000 جملة، مش ديروا حسابكم في محلات الجملة. اما هذاك المحل اللي وريته لكم في صحته هذا يبيع détail ب 40,000، سما ال prix بزاف بزاف raisonnable. اللي تحب تروح تشري تما c'est pas la peine تشقى حتى للدار البيضاء، ال prix تاعو هايل 4000 برك زيادة في الكبه. لكن اللي تشري جملة 36,000 في الدار البيضاء، وراهو على راسو، راهو متوفر الخيط ما راهوش مقطوع. شوفوا اللي تحب تشري منه راهو كاين على راسو. Normalement هادو هما كامل مشترياتي. شفتو كي وريتهم لكم كامل ما ولاوش يبانو بزاف، ولا انا برك لي ما بانوليش بزاف، نحب كثر. انا حابة نزيد نخرج نشري ما نكذبش عليكم، بصح لو كان نقول لكم باللي هاد السلعة انا موالفه نشريها يعني كي تطلع plafond 2.5 ملايين 3 ملايين تستقام لي. كي حسبتها ورقة وستيلو لقيت باللي شريت اكثر من 6 ملايين سلعه. هنا اللي شفتوها هاد شوية تاع سلعه اللي وريتها لكم راهي تدور في 6 ملايين، وما كملتش كامل القضية نتاعي. مازال عندي les draps ما شريتهمش، ومازال عندي القماش تاع rose اسطنبول ما شريتوش، ومازال عندي والله بعد نعاود نروح نشوف في القائمة تاعي، الله المستعان. يعني شوفوا شحال السلعة ولات غالية. هذه هي اليوم الفيديو تاعنا، نتمنى تكونوا استفدتوا منها معايا. شفتوا كامل واش شريت من الدار البيضاء، من عند ناصر، من rue de la Laire. شفتوا les prix تاعنا شحال شرينا السلعة. ال métis عفوا شريتو 450 للطرف، شي 3 عنده. Voilà. مازال نزيد نشري les draps، مازال نروح للزاويه ان شاء الله ربي كيسهل. العشية عندي عامله راهي جاية تعمل معانا، تجيب لي سلعه ونمد لها انا تانيك الخيط ونمد لها. سمعني خارجه دوك شوية هكا نخرج، دوك نروح نخملهم كامل، نفرزهم، ما نخليهمش هكا مبعثرين في الساشيات. شوفوا خدمتكم قد ما تفرزوها قد ما تصيبوا راسكم وتفرزوا حوالكم، ما تقعدوش مبعثرين تحوسوا على الخيط هذا ولا كاين ما كاش. مرات تروحوا تشروا اشياء انتم عندكم في البيت، بصح كي تكون مخروبه ماكوش عارفين باللي عندكم. انا دوكا هادو ما عندي قجر spécial دايرة فيه الخيط، قجر spécial دايرة فيه العقاش. العقاش نقسمو داخل des boîtes، ومن بعد نعطيكم بزاف افكار تشوفوهم. القماش تاني تاعي اللي نخدمو انا نخليه عندي، اللي تخدمو امي نديه لها ولا نبعثه لها مع زوجي. نديرو داخل les sachets وندوبلي لهم deux trois sachets. نخاف على القماش، نخاف يطاشالي، نخاف كش ما يقيسو، نحطو في بلاصة vraiment نعرف بلي نقية ما يقيسهم والو. ماذا ايضا الحاشية تانيك عندي قجر spécial تاع الحاشية. le silicone تانيك نستفو نحطو في بلاصتو. كل حاجة لازم تكون مفروزه هنا، مش كي تبداو تخدموا تكونوا مستفين وعلى بالكم واش راكم حين ديروا. وشوفوا نقول لكم حاجة، تعب كبير، تعب كبير، mais بصح والله نصيحة مني، التعب جسديا وبالك وتقعدوا في الفراغ اللي تتعبوا منه نفسيا. عن تجربه راني نهضر. المراة اللي ما تخدمش وقاعدة مربعه يديها وفرحانه وتقول بليك انا ما نخدمش ولا يخدم عليا، والله التعب النفسي اللي راكي تمري به ما كيش جايبه خبر، ما يعرف له غير ربي سبحانه. اخدمي وتعبي جسديا ودخلي مصروف حلال وعاوني مولا بيتك وعاوني وليداتك، ولا ديري مشروعك، ولا روحي خبي كما قالت لي وحده عيطت لي في الهاتف وقالت لي بدراهم الكروشي درت عمره. انا عمية دارت عمره، لمت ودارت une boîte هكا une cagnotte وتلم دراهم. وانا تاني كان هذه طريقتي كاش نهضر لكم على cagnottes اللي موالفه نديرهم، ندير شحايح واش شريت بيهم واش درت بيهم، والله غير بالفراك نخبيهم. زعما لازم تعرفوا كيفاش تقسموا دراهمكم، كيفاش تقسموا وقتكم، كيفاش المفيد انكم تكونوا فعالين في المجتمع تاعكم، تمدوا اضافه quelque soit في الاسرة تاعكم ولا في l'entourage تاعكم ولا في معارفكم. دخلوا خبزه حلاليه، خدموا، اتعبوا جسديا وبالكوا تتعبوا نفسيا، واتكلوا على ربي ودعوا ربي يوسع في رزقكم ويمد لكم رزق الحلال. وفي فيديوهات في الفيديوهات القادمة راح نقول لكم كيفاش تجيبوا الخدمة، كيفاش مش تولي عندكم خدمة، كيفاش يولوا عندكم طلبات. بزاف هذا السؤال متكرر في الفيديوهات، في التعليقات تاع الفيديوهات. راح نجاوبكم كامل حباباتي، وراح تتعلموا معايا العجب في القناة ديالنا. ما تنساونيش بدعاوي الخير. الى اللقاء، دمتم في صحة جيدة، نحبكم. خلوا لي تعليق شباب. باي.